ووسائل النقل العمومي هي مكان للاختلاط، وبالتالي احتمالية التعرض للإصابة أو نقلها. وفي خطوة وقائية شرعت السلطات المحلية في عدد من المدن في عمليات تطهير وتعقيم وسائل النقل العمومية. بالدار البيضاء العملية شملت وتشمل الترامواي والحافلات. روبورتاج نادية اليوبي. قبل أن يشق الترامواي طريقه باتجاه محطات المسافرين، يعكف عمال النظافة على تعقيمه من الداخل، خاصة الأماكن التي تقع عليها يد الإنسان والتي قد تكون سببا في نقل عدوى كوفيد-19. المسافرون مطالبون بالانخراط هم أيضا في هذه الإجراءات الوقائية. مهم ضروري خاصك تخلي المسافة الآمنة ما بين الصديق ديالك ولا المقربين 1 المتر، وخاص ضروري الانسان يخلي بلاصتو اللي غيجلس فيه يخليها نقيه. الانسان يعني المواطن المغربي يعني تا هو خاصو يوعى بهذا الشيء ويعاون هاد الناس باش هاد الوقايه اللي كيديروا هاد اصحاب الترام وداك الشيء زعما باش تعمل فائده للجميع. كما قررت أيضا وابتداء من اليوم تحديد عدد الركاب في 100 راكب حسب المقاعد المتوفرة بالمقطورات، وهي الطاقة الاستيعابية القصوى لكل مقطورة مشغلة على خطي الشبكة. عندنا فرق كتقوم بالتنظيف السريع لعربات الترامواي في المحطات النهائية في لي تيرمينوس على مستوى المساحات الأكثر عرضة للمس، إضافة إلى تحسيس والتواصل مع مختلف المسافرين. وداخل مكاتب شركة النقل هذه وكباقي الشركات المواطنة، أهبت الإدارة بكل موظفيها بضرورة الإبقاء على احترام شروط السلامة والوقاية. من بداية هذه الحملة وحنا تنقوموا بعملية تحسيسية لجميع الموظفين ديالنا ديال كازا ترامواي، وتنفسروا لهم الطرق ديال الحماية باش ما يتصابوش بهذا الوباء وباش ما نو لو ترانسميت با. عندما تعود القاطرات أدراجها إلى المرآب المخصص لها، يعكف فريق آخر على تطهير المقطورات من الداخل والتركيز على الأماكن التي يضع المسافر يده عليها درءا لكل إصابة أو انتقال للعدوى فيما بين الركاب.